اهلا بكم. في الفيديو ده انا هجاوب على كل الاسئله الخاصه بالمينوكسيديل اللي اتسالتها على اليوتيوب او على الفيسبوك، اللي هي زي انت بتستخدم المينوكسيديل كم مره والمفروض استخدمه كم مره وهل ينفع اقلله ولا لا، وايه الروتين اللي ممكن امشي بيه عشان ما ازهقش، وايه العوامل المساعده اللي انت بتستخدمها واللي المفروض نستخدمها، ايه الادويه اللي ممكن احتاجها، طب انا استخدمت المينوكسيديل وما جابش معايا نتيجه هعمل ايه، وهكذا. في الفيديو هنجاوب على كل الاسئله دي، بس قبل ما تبدا ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. اهلا بكم مره ثانيه. انا محمد سليم، وفي الفيديو ده هجاوب على معظم الاسئله اللي اتسالت في الكومنتس بتاعت اليوتيوب او الفيسبوك، والاسئله دي خاصه بالمينوكسيديل، اللي هو الناس اللي جربت المينوكسيديل وما جابش معاها نتيجه، الناس اللي عايزه تعرف المينوكسيديل بيستخدموه كم مره، ايه العوامل المساعده اللي ممكن تستخدمها، ايه الادويه وايه اضرارها وهكذا. بس قبل ما اجاوب الاسئله دي كلها، في كومنت انا قريته انه واحد بيقول انت اللي هتساعدني، كنت تعالج شعرك الاول. فانا عايزك انت الاول تشوف الفيديو اللي فوق ده وتشوف شعري كان عامل ازاي وانا وصلت لايه في فتره قليله جدا، وبعد كده ترجع تكمل معانا. نبدا بقى في حلقتنا النهارده وكلامنا عن المينوكسيديل. واول مشكله بتقابل الناس انه ممكن يكون استخدم المينوكسيديل اكتر من 3 شهور وما جابش معاه نتيجه. ايه الاسباب وايه الخطا اللي بيقع فيه؟ اول خطا انك انت بتحلقش شعرك. لو استخدمت المينوكسيديل على شعر طويل، الشعرايه او الشعر عامه عامل زي الغابه كده، بيحكموا قانون الغابه، الشعرايه القويه بتاخد الغذاء من الشعرايه الضعيفه. طب الحل ايه؟ الحل انك تحلق شعرك. لازم شعرك كله على الاقل يكون على درجه 1 أو 3 ده زي شعري كده، تمام؟ فده شكله كويس، شكله مهندم برده مش وحش. وطبعا لو عندك جرأة انك تحلق على 1 يا ريت، لكن ما تحلقش بالموس، خليك فاكر انك ما تحلقش بالموس. ده بيعمل ايه؟ ده بيساعد على توزيع الغذاء في الراس عامه، لان انت وانس ان شعرك بيطول تاني هتلاقي ان النمو بتاع الشعر من الجناب ومن ورا اسرع من فوق، فلازم تتعود دايما انك انت تحلق باستمرار بحيث ان الشعر كله يبقى طول واحد وشكله كويس. طب دي اول حاجه. تاني سبب، ممكن تكون بتستخدم المينوكسيديل لوحده. المينوكسيديل لوحده مش كفايه، لازم يكون معاه عوامل تانيه. طيب تالت سبب ان انت ممكن يبقى عندك نقص في الفيتامينات. يعني ايه نقص في الفيتامينات؟ مثلا المينوكسيديل احنا عارفين ان هو بيحفز فروه الراس انها تستغل الغذاء اللي بيوصل لها وبتطلع لها الغذاء. الغذاء ده موجود في الدم، موجود في البلازما بتاعه الدم. طب لو البلازما دي اوريدي ناقصها فيتامينز، ناقصها فيتامينات، تفتكر هتوصل الغذاء، هتوصل الشعر هيجيب غذاء منين؟ فالمينوكسيديل بيعمل اللي عليه، لكن عايز حاجه تساعده، عايز فيتامينز. طب في الحاله دي انك انت لازم تروح تحلل الفيتامينات الاول وتتاكد من الفيتامينات الناقصه عندك، والدكتور بيكتب لك الفيتامينات ديت على شكل حبوب او على تعوض بيها بالاكل طبعا والفواكه وغيره. السبب الرابع ممكن يبقى المينوكسيديل نفسه، نوع المينوكسيديل اللي انت بتستخدمه. في انواع مينوكسيديل بدون ذكر اسماء بتجف قبل ما توصل، لان نسبه الكحول اللي فيها او الله اعلم اللي بيحطوه فيه عاليه جدا. وانس انك انت بترشه بس على فروه راسك وتستنى دقيقتين 3 4 5 بالكتير بيجف. طب فروه الراس لحقت تتشرب المينوكسيديل ده وتستفيد منه في 5 دقائق؟ اكيد لا. ده خلينا واضحين منه، اكيد لا، ولذلك ما يجيبش نتيجه. بالاضافه ان نسبه الكحول اللي فيه بتنشف او بتجفف فروه الراس كمان. فتخيل بقى انك انت ممكن تبقى واقع في الخطا الاول ان هو بتستخدم المينوكسيديل لوحده، وكمان واقع في خطا ان حاجه بتنشف الشعر. متخيل ممكن شعرك يبقى عامل ازاي؟ ودي 4 اسباب مهمه جدا لازم ناخد بالنا منها، ودول ينقلونا لنقطه ثانيه قوي، وهي قصه الغذاء بتاع الشعر. ايه الادويه اللي ممكن استخدمها تعوض الغذاء بتاع الشعر او تغذي الشعر؟ بعض الدكاتره بيكتبوا ادويه زي فاينستراد وبروبيرشيا ونوبيشيا وغيره من الادويه دي. الادويه دي فعاله جدا وبتكثف الشعر حلو جدا، بس فيها مشكله. المشكله دي ان الادويه دي بنسبه 5% من اللي استخدموها حصل لهم ضعف جنسي. طب انا واحد مثلا مش متجوز فمش فارق معايا الموضوع ده، او ممكن استخدمه دلوقتي وبعد فتره كده اوقفه وارجع زي ما كنت. لا، في مشكله تانية، ان في نسبه من نسبه ال5% دي ناس منها برضه حصل لها ضعف جنسي مزمن. ده احنا بنتكلم حتى على 1 من 1%. هل انت عندك استعداد تكون انت الواحد ده؟ اكيد لا. فبالتالي ان احنا بندور على بديل تاني. طب ايه البدائل اللي ممكن نستخدمها وتكون امنه شويه؟ في حاجه معروفه وكل الناس بتسمع عنها دلوقتي اسمها البايوتين. البايوتين ده عباره عن بروتين مهم جدا للشعر. البروتين ده بيقوي الشعر والاظافر، ده معمول عشان كده. ده ممكن تجيبه من اي صيدليه مستورد، تجيب المستورد اللي هو الامريكي، بتجيب بايوتين 10000، تجيب بايوتين 10000، خليك فاكر، تمام؟ وايه؟ طب ايه تاني؟ عندنا حاجه تانية اسمها البنتوجار او البنتوجار. ده عباره عن ميكس فيتامينات، في فيتامين بي 1 وفي كالسيوم وفي كيراتين وفي البروتين بتاع الشعر، في كل حاجه ممكن تحتاجها للشعر، وهو برده معمول للشعر.
تمام. ده ممكن تجيبه من الصيدليه وتستخدمه، سواء جبت ده او الاثنين برضه هقول لك الروتين اللي هتمشي بيه ازاي. اللي هو ممكن تستخدم البايوتين مره واحده في اليوم والبنتوجار مره او مرتين في اليوم، وممكن تسال الدكتور في الحاجتين دول. طب اعراضهم الجانبيه او اضرارهم دي لازم تقراها في النشره الاول، تتاكد اذا ما عندكش حساسيه لاي حاجه فيها، ولو حصلت لك اي حاجه من الاعراض الجانبيه تتوقف فورا وترجع للدكتور بتاعك، ويستحسن ترجع للدكتور قبل ما تستخدم حاجه من دول، وخاصه البنتوجار. طيب نيجي بعد كده عامل مساعد مهم جدا وهو الزيت. الزيت ده ايه لازمته عامه؟ الزيت احنا عارفين الزيوت بتحتوي على فيتامينز وبروتينات مثلا للشعر او فيتامينات للشعر. طيب الزيت ده هل دي وظيفته بس بالنسبه لي انا في الروتين بتاعي؟ لا خالص. انا مش بستخدم الزيت بس عشان الفيتامينات اللي فيه. مبدئيا الزيت بيكثف او بيقوي الشعره، فبالتالي تقدر تاخد الغذاء اللي هي محتاجاه، لكن ممكن يتعارض لو استخدمته غلط مع استخدامك للمينوكسيديل، لانه ممكن يسد مسام الجلد. طب ده يخلينا ننتظر لاخر الفيديو عشان نعرف الروتين اللي استخدمه ازاي. طب ايه الفايده الثانيه للزيت؟ الفايده الثانيه للزيت ان احنا كلنا عارفين، او الناس اللي استخدمت المينوكسيديل عارفه المينوكسيديل بعد شويه بيعمل قشره او طبقه قشره في فروه الراس. الطبقه دي بتعمل زي حاجز، لو انت فضلت سايبها واستخدمت المينوكسيديل فوقها خلاص انت ما بتستفيدش باللي بترشه جديد ده، او بتستفيد بس ضعيف جدا. طب الحل ايه؟ في ناس بتغسل بالشامبو، الشامبو بيجففها اكتر وبيخليها تلزق في فروه الراس وبيخليها عامله زي الرمله، وبالتالي لو حاولت تشيلها بايدك هتطلع بالشعر. الزيت بقى بيعمل ده، بيفك القشره دي من الشعرايه، بحيث ان انت وانس انك انت تحرك ايدك بس كده خلاص بتطلع. وده برضه هقول لك ازاي تستخدمه. يبقى فايده الزيت ان هو بيفيد الشعر وبيغذيه، وكمان بينظفه من الشوائب بتاعه المينوكسيديل. خلاص كده احنا قلنا كل الحاجات المطلوبه. يبقى الحاجات المطلوبه بالنسبه لنا المينوكسيديل يكون متجرب مع حد انت شفت معاه جايب نتيجه، تمام، عشان تضمن ان العيب مش في نوع المينوكسيديل. تاني حاجه ان انت تجيب بايوتين او بنتوجار، تمام، او الاثنين، تمام، وتسال برضو الدكتور بتاعك عنهم. وتالت حاجه الزيت. طب الزيت ممكن يبقى ايه؟ يبقى زيت زيتون وعليه جوز هند، نسبه الجوز الهند ضعف نسبه زيت الزيتون، خلينا فاكرين. وممكن تجيب اي ميكس زيوت عليهم تاني، يعني انت حط اللي انت عايزه، اهم حاجه الاثنين دول موجودين، تمام. ندخل بقى في طريقه الاستخدام او الروتين. الروتين بتاعنا سهل جدا وهتتعود عليه مره في الثانيه. بس قبل ما نقول الروتين ده خلينا عارفين ان احنا لو حصلت مشكله في الروتين في النص مش مشكله، لكن ما تتعمدش انك انت تكبر دماغك وما تعملوش على طول. الروتين عباره عن ايه؟ الروتين انت بتصحى من النوم هتغسل شعرك بالشامبو اللي هو المناسب لفروه راسك. يعني لو فروه راسك جافه يبقى تجيب شامبو لفروه الراس الجافه، لو فروه راسك دهنيه يبقى تجيب شامبو لفروه الراس الدهنيه. وفي الحالتين برشح هيد اند شولدرز او دوكري، تمام. دول الاثنين شامبو اللي انا بحبهم. طيب خلاص احنا كده عرفنا هنغسل بالشامبو. بتغسل غسله سريعه، مش بتسيب الشامبو على راسك، لا انت بتغسل بس بحيث انك انت تنظف فروه الراس. غسلنا وتمام التمام ونشفنا بالفوطه طبعا. بنيجي بعد شويه بنستنى شعرنا يجف، وبعد كده بنحط المينوكسيديل. نزلت شغلك ورحت شغلك، اشتغلت 8 ساعات، اشتغلت 10 ساعات، اشتغلت 6 ساعات، اهم حاجه مينيمم 6 ساعات انك تبدا تحط المينوكسيديل المره الثانيه. يبقى احنا حطينا الصبح وحطينا بعد 6 ساعات او 10 ساعات او ايا كان بقى العدد، اهم حاجه 6 ساعات حطينا المره الثانيه. ونحاول دايما المره الثانيه تبقى بدري على قد ما نقدر علشان المينوكسيديل يجف قبل ما استخدم الزيت اللي هستخدمه. ده اللي احنا بنتكلم فيه، اللي هستخدمه قبل ما انام. قبل ما تنام هتستخدم الزيت. طب استخدم الزيت ازاي؟ ودي برضو مهمه. احنا متعودين دايما احنا بنحط نقطه زيت هنا ونعمل كده وخلاص، لا ده مش اللي هستخدمه في الزيت خالص. انت هتستخدم الزيت زي ما بتستخدم المينوكسيديل بالظبط. هتحطه في ازازه سبراي فاضيه وترشه بحيث ان هو يغرق فروه الراس خالص. وطبعا هتخاف السرير يبوظ او المخده تبوظ ولا حاجه، ممكن تحط فوطه قبل ما تنام وتنام عليها. طيب ده هيعمل ايه؟ لحد الصبح فروه الراس هتتشربه وهيفكك الشوائب بتاعه المينوكسيديل دي. وطبعا دي برده مهمه لبعض الناس، مش عشان بس استخدامه للمينوكسيديل او ان هو الغذاء يوصل او الشوائب دي تروح عشان الغذاء يوصل، ده بيبقى شكله مش كويس. فلو انت بتنزل شغلك وهتلاقي نفسك مكسل انك تستخدم المينوكسيديل عشان هيبان، لكن لو بتستخدم الزيت بالليل ده هيفككه خالص ومش هيبقى موجود في شعرك خالص غير الشويه اللي انت بتحطهم قبل ما تروح، ودول تقريبا مش هيبانوا، مجرد ان هم ينشفوا بس. طب او مجرد ان هم يجفوا. طيب نيجي بعد كده حطينا الزيت، صحينا الصبح عندنا شعرنا طبعا غرقان زيت، هتنفض بس فروه راسك كده هتلاقي القشره كلها بتقع بتنزل لوحدها. ما تحاولش انك تشدها عشان هتطلع بالشعر، انت بس هتنفض كده. بعد كده تغسل برضو غسل سريع بالشامبو وتكرر الموضوع كل يوم. فات يوم من غير ما تستخدم المينوكسيديل مرتين، ممكن تستخدمه مره واحده اوكي.
فات يومين في الاسبوع اوكي، لكن مش اكتر من كده. برضو بالنسبه للزيت، انت مش لازم تستخدم الزيت كل ليله بالليل. فرضا ان دلوقتي القشره دي ما اتكونتش عندي، خاصه الناس اللي شعرها دهني، القشره دي مش هتكون عندهم كل يوم، لكن شعره جاف هتتكون عنده كل يوم. يبقى في الحاله دي روتين الزيت هعمله يوم ويوم. ده بالنسبه للناس اللي فروه راسها دهنيه، ده بحيث ان هو او انا ابدا اول ما ابدا احس ان في قشره او في شوائب في شعري ابدا امشي على الروتين ده. كده احنا قلنا تقريبا التفصيله اللي انا ماشي بيها بقالي 3 شهور والحمد لله جايبه معايا نتيجه. بالنسبه بقى للناس اللي جربت وجابت معاها طرق تانية وجابت معاها نتيجه، يا ريت تسيبها في كومنت تحت علشان الناس كلها تستفيد وانا اولهم استفيد منك. ولو عندك اي اسئله او اي حد عنده اي اسئله ممكن يسيبها في كومنت او يكلمني على الفيسبوك وانا ابقى سعيد جدا ان ارد عليه. وما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد.